السلام عليكم. معكم الدكتور نوفل محمد بدي، استشاري الصدرية في مستشفى الريم. أكملت الدراسة الطبية في جامعة بغداد، وبعد انتقلت إلى مملكة السويد، حيث أتممت اختصاص الطبي الباطنية والصدرية في جامعة كارولينسكا، اللي حاليا تسلسلها الرابع عالميا. وأنا حاليا مثل ما خبرتكم بالريم أستقبل جميع الحالات البسيطة والمعقدة اللي تخص الجهاز التنفسي. عندي اختصاص وعندي 17 سنة من الخبرة في مجال الربو، التهاب القصبات المزمن، وكذلك تليف الرئة، أمراض السرطانات اللي تخص الرئة، وأمراض الالتهابات الرئوية، بالإضافة إلى مشاكل النوم والشخير المرضي وعلاجها طبعا. عندي اختصاص واسع بالتدخلات المعقدة اللي تخص الجهاز التنفسي. أتمنى لكم الصحة والعافية، وأهلا وسهلا بكم في مستشفى الريم.